En 2019, j'ai eu 43 résultats. و à travers tous les APC, لو كان نحط لك دوك les points تاع البلديات اللي راهم مقهورين، الناس يتموت، شيوخ راهم يديروهم arrêt cardiaque، ماشي arrêt cardiaque. لو كان تحقق معاه مليح تلقاه بلي مات ب l'hépatite، عداه وليدو ولا وليد اختو ولا وليد خالته، راهي بقوة محمد. يعني يجيب الباباه المرض. يجيبه له normal، brosse à dents يعطيه، brosse à dents يعطيه، الحفاف يقدر يعطيه. الحفاف حاجة واحدة اخرى هذه. الحفاف والحفافه ما نحكوش عليها، parce que لو كان نحكوا عليها grave. الحفاف والحفافه. الحفاف والحفافه. الحفاف والحفافه، surtout الحفافه. يعني الحفافه هي الضربة الكبيره. المراهقة المصابة تروح عند الحفافه. المدمنه المراهقة المصابة الجزائرية راهم كاع عند الحفافات، مدمنات كيما دوكا اللي راهم يدوروا، la plupart مدمنات محمد. تشوف فيهم في الزنقه، bon ربي يهديهم، كل وحده والمشاكل تاعها، ماناش نضحكوا على الناس وما راح معلوم يا حليل. وما راح نسيتي وحده وحده. لانه هذا ابتلاء. ما راح نسيتي وحده وحده، ولكن انا دوك نعاود نقول لل jeunes بالك من الطفله، نص الكبير مريض. والام الخبائث هي les drogues dures. drogue dure، drogue dure هي الوعره كاع محمد، راهي بقوة دوكا، راهي بقوه. وكاينه واحد الحاجة ثانية، واحد النقطة محمد، عباك واش لازم لنا انا هذا النداء، هذه لازم تفهمني فيها مليح. عباك il fallait des centres de dépistage en extrême urgence à travers tous les APC. نهضر بهذه اللغة باش يفهموني هاك. اهدر اهدر. voilà، كاع les APC تاع ال centre، نبداك من الباب الواد.